يا ساتر يا رب. هيدا هيدا طفل، هيدا اكيد طفل هيدا. بسم الله، كف على خلقته يا جماعة. حقوق الاهل، حقوق الاب مستبكي في الزاوية ده اساسا، يعني احترام الاب في الزاوية نايم رايح. يا ساتر يا ساتر يا رب على خلقته. ايوه، اوه بالصينية على القرعة، سنترة على القرعة ابدا، وراح منخار. يا الهي يا الهي. ايوه ايوه، شفرت تمه، شفرت تمه، راح تمه، راح تمه. هول اولاد هول. الاب مو نافع، الاب مو نافع. عمالك عمالك اوه شالته. يا الو يا الو يا الو، يا رب تخبطوا على خريطه. يا الهي، ده يعني اذا ضلت عايشه بعد هيدا اللي صار. يا لا لا، البالون البالون يا جماعة، ما بتزبط ما بتزبط. طب صفقتي انت هلا بالبيضاء وراح البالون كلها بخلقتك ابدا. يا شو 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 هالتغابه يا الهي، ده مصنع. يا لطيف، ليش النار؟ شو هيدا الرمل؟ رمل سخن؟ الازاز بده يطق، الازاز حتما بده يطق، ما في مجال بده يطق. ما في حدا عمل هيدي العملة الا ما طمعه الازاز. لا لا، مش هي مش هي، الحليب هيدا كله مش المفروض البيديه تنزل لتحت مش تطلع لفوق. عزكم الله، يعني مش فاهم شو هالصابون اللي عم بيطلع هيدا. يا لا يا حاجة، لا يا حاجة، يا سولر الوحدة. يا رب بس ما وقعن، يا رب لا والله طلع ازاز عماه يا ستار. المفروض انت تشيل الزبالة مش تكب الزبالة. اعطيك العافية. يا رب ما تبج بخيرته. شو عم بحط لها دواء يعني ليفتح المصفية؟ تفضل هلا مثل الشاطر نظف المطبخ كله. ايوه يا ريتك ما شغلت يا ريتك ما تفننت اساسا. والله ما حتطلع معك، والله ما حتطلع معك. ما بعدني عم بقول لك ما حتطلع معك، وحلفت بالله كمان. ما انا عارف هلا هالاختراعات عم بعرفها، والله بعرفها والله. هو مش المفروض هيدا حوض سمك يعني؟ المفروض هلا السمكات حيتسبحوا بكل البيت. لا شو عم تعذب قلبك؟ ليه عم تعذب قلبك؟ ما حتوصل لها. ما خلص، لا تراجع ولا استسلام، زبالة على كل. يا ستار يا رب. انت Apple؟ ده انت Red Girl، وين ال apple بالموضوع؟ الحج قاعد مرتاح، بس انا قلقان هالراحة. الآن ايوه يا ساتر يا رب، شو ها؟ لا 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 لا، مدام مدام مدام، ما بتزبط ما بتزبط. اتفضلي مثل الشاطر، رجعي انزلي نطفيهم عادي يعني. هلا هالتركي هيدا انتوا عم بتعذبوه ولا عم تشووه؟ ما في عنده اهل يسألوا عنه؟ يا زلمة ما اروق بالك. شرايط شرايط شرايط. كهرباء، راحت الكهرباء ونحن معودين بلا كهرباء. لا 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 يعني هيدا الحمل مش رح يمشي حاله. ما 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 طق راح غنى عليه فريق. يلاقي وين مخكم بيكون؟ ايوه ايوه، لا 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 لا، ما تحمس ما تحمس ما تحمس. راح البراد اهو خرجك لانك تحمست زيادة عن اللزوم. حتتغطى كلك بالرمل. ايه حتغطى كلك بالرمل. انا اعني ما اقول، والله اعني ما اقول. الغباء موهبة يا زلمة يا زلمة. لا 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 لا، ما حدا زبع، بعد اقول لك ما حدا زبعكم. طب ما انتوا نزلوا الاغراض بعدين حطوهم بقلبها، يعني اذا عم تعملوا له surprise للطفل راحت ال surprise. قال بملعب، قال مش متفائل. انا والله بوم مش متفائل، انا عارف مش متفائل، والله عارف مش متفائل، والله مش متفائل. حتى الكلب كشت نفسه من الكيك. حرام عليك ضيعتيه لل surprise للبنت. بس والله البنت رايقة للامانة. مش المفروض التلج ينزل بقلب الكباية؟ والله تقريبا النبريج بده تظبيط يا زلمة. عن جد انتوا عالم رايقة، عم بصير عنا هون عم الواحد حتى يخبط راسه بالحيط. لانه دائما العربي رايق. Okay طب انت حدا بيطلب منك تشرح لنا؟ والله ما حدا بيطلب منك تشرح لنا، بعرف انت didn't work. هلا لو انت عنا بالبلاد العربية بيقولوا لك هيدي رزقة، للأمانة بيقولوا لك رزقة. هلا وين رزقة بالموضوع ما بعرف، بس رزقة. ايوه الغباء القادم. ايوه ايوه تحمرت. لا وعم تضحك وعم تضحك يعني انت صار فيك هيك بالمطعم وعم تضحك. ما حتوقع عليك ايه؟ ما طبيعي، ما طبيعي. طب شكرا وصلت البضاعة، كتر الله خيرك. في انفجار بده يصير، في انفجار بده يصير. اتفضل روح هلا مثل الشاطر نظف المطبخ كله، حشا الله لتزتك من الشباك هلا. oh my God، سبحان الله عندهم بيقول oh my God. بس اتشتش الازاز كله، راح معاشه كله على الارض، ومعاشه معاش ولد ولده كمان، معاشه عن سنة راح. هلا كلفنا خاطرك. شو خير ان شاء الله؟ حيوقع. هديه بالايدتين بالايدتين. يعني بعد هالتعب كله والجماعة ناطرينك لحتى ياكلوا هيك او ينطرينك العمود. يا زلمة انتو كيف، وين عيونكم؟ بحياة الله وين عيونكم؟ الصوص عم يوقع يا الو الو، الصوص عم يوقع. ايه حدا طلب منك تشاركينا لحظاتك في المطبخ؟ Wow, what happened here? A Ferrari? لا بيقول له crash? Ferrari crash عادي. ده انا حيجيني سكتة دماغية من ورا المنظر، بس عادي عنده ال Ferrari crash. شو ها بقلب السيارة؟ مشروب ال Monster هيدا. يو. ده ركب بالسيارة فقعت. يا لطيف، روح تفضل نظف. شو ها؟ لحمة؟ حشا الله هذا شيء. شو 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 هالقرف هذا؟ يا ست انا بس بدي افهم مين اللي بده ينظف المطبخ هلا، كله صلصة ولا شو؟ بلا يمكن لحمة هيدا. يا ستار، راسك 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 راسك. الله طشش هيدي كثير بصير. ايوه تسلم ايدك والله، ضربت معلم، تسلم ايدك. Yeah, so this is my fault for giving him hummus. And لحظة أنا مش مستوعب شغلة، والأم بعدها عم بتصور وتحكي رايقة. ده لو هو عنا بالبلاد العربية كان زمانه سفروا إلى الله. Yeah. لا عادي روق، يعني حتوقع راسك، حتوقع. خطرة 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 خطرة. خي كيف تشتغلوا يا زلمة، كيف تشتغلوا؟ لوين بكون عقلكم؟ يا رزق الله على هالمكانس القديمة اللي كان واحد يسد ديناه وعيونه ومناخيره وافام. أوه، بس من الصوت والريحة يا ستار. ايوه ايوه ايوه، لا الاشارة الاشارة الاشارة، لو شفتك بالاشارة. لا وبعده يي بعده مكمل، بعده مكمل. يا الله، لا بلاش بلاش غباء، ما عم بقول لك بلاش غباء، ما عم بقول لك والله عم بقول لك. حط ايدك من فوق، حط ايدك من فوق، وعم تخلطيهم حيطيروا عليك. حط ايدك من فوق. هلا wow، لسه عم بقول لك حط ايدك من فوق. الله على الرسمة الحلوة، طرقناها عين. والله وشو يا ما خلص، ما راحت، ما هديها من الاساس والله. هلا هيدا مزح هيدا؟ وين امه هيدا؟ ولا هني عندهم غير عنا نحن ولا شو؟ لا والله، لا والله، ده هيدي لو عنا كان زمان الام يعني صوتها وصل، مش رح اقول لوين، حكتب مش رح ينشال معكم البيت. والله ما عارفين شو عم بقول لك، مش رح ينشال، حيوقع. يعني لو مهما حاولت رح يوقع، حيوقع يا بوم، ما بوم، ما عم بقول لك حيوقع، مش حيمشي الحال. وبشغلوا راسكم من وين، من قفاكم. ايوه مطين دايما، بس في بيت في بسينه في خراب. واحد اثنين راحت الفازة، كلفنا خاطر، ما عملت شيء البسينه، عادي روق بالنسبة لها، روق. ايوه حتوقع حتوقع، ايوه ايوه، اخر صورة، اخر صورة، راح راح كل تعبك. يلا المهم نحن اخذنا صورة للأمانة يعني. ايوه مثل الشاطر على خلقته، هلا مثل الشاطر على خلقته. كلفنا خاطرك، يعطيك العافية. الغباء موهبة.